مساء الخير، كل سنة وانتم طيبين. ونلتقي دائما على حب وخير وجمال وحق. ولو كنت أمير من أمراء الحواديت كنت أدي كل وزير من وزارته. لو كنت أمير من أمراء الحواديت كنت أدي لكل فقير وفقيرة بيت بجنينة مليانة زهور وبعشة مليانة كتاكيت، وأعلق فوقه قمر بنور ونجوم لولي فتافيت فتافيت. لو كنت أمير من أمراء الحواديت كنت أدي لوزرائي محاريب علشان يشتغلوا بإيديهم ويشوفوا ازاي الأرض السمراء لما نحرتها كده رايح جاي بتطلع غلة وبنضل شاي وتطلع غاب نعمل منه القرون والناي. لو كنت أمير من أمراء الحواديت كنت أدي لكل الأطفال الحلوين ألعاب، أطلب قطوان، فرشة ألوان، مية أو زيت، وابني لهم قصر على المالح من غير أبواب، قصر بقبة لولي وبقبة مرجان، وعلى القبة علق أجراس فضة ومرمر وذهب ونحاس. لكن قبل ده كله لو كنت أمير من أمراء الحواديت كنت أدي لكل الناس وردة وكتاب، وردة وكتاب. وكمان قبل ده كله لو كنت أمير من أمراء الحواديت كنت أرفرف زي النسمة وأدخل في الحل وأقطع نص لسنة الخل، النص اللي ما بيقولش الحق، علشان يتعلموا إمتى يقولوا أيوة وإمتى لأ. ده لو كنت أمير من أمراء الحواديت. بحب البحر لما يزوم، وبعشق صرخته في الريح، واحس في موجه شوق مكتوم لناس حرة وحياة صحيح. واحبه لما يتهادى وادوب لما يوشوشني ويفرش موجه سجادة في أحلامي تعيشني. ملوش أول ملوش آخر، قراره طاوي أسراره، ودايما في الهوى مسافر ولا نهاية لمشواره. أحب البحر وأعشق صرخته وأمنه، وأحب الناس ما هم فيهم حاجات منه. وأحبك يلي أحلامي في هواكي زهزهوا وغنوا، يا بلدي يلي وأنا فيكي عيوني إليكي بيحبوا. بحب الورد فوق السور وبعشق ضحكته الفانية، واحس في ريحته شوق مسحور لناس حرة وحياة تانية. واحبه بين ايدين عشاق رسالة مهفهفة بأشواق، وحتى وهو بين أوراق كتاب العشق ذكرى فراق. حياته في الهوى ليلتين، وعمره ما كان بعمره ضنين، يرش هواه على الماشيين ويتقاسموا مع الجايين. أحب الورد وأعشق ضحكته وأمنه، وأحب الناس ما هم فيهم حاجات منه. وأحبك يلي أحلامي في هواكي زهزهوا وغنوا، يا بلدي يلي وأنا فيكي
عيوني إليك بيحن. بحب البحر، أحب الورد، أحب الناس، وأحب نعيشها أحرار مرفوعين الراس، ولا تفرقنا لا الألوان ولا الأديان ولا الأجناس، ودوب في أداني رفرف تحضنه أجراس. تعالوا نقيم لبكرة الجاي يا ناس قداس. سلوا قلبي وقولوا لي الجواب، لماذا حالنا أضحى هبابا؟ لقد زاد الفساد وساد فينا، فلم ينفع بوليس أو نيابة، وكنا خير خلق الله، صرنا في ديل القايمة وفي غاية الخيامة. وشاع الجهل حتى أن بعضا من العلماء لم يفتح كتابا، قفلنا الباب أحبطنا الشباب، فأدمن أو تطرف أو تغاب. أرى أحلامنا طارت سرابا، أرى جناتنا أضحت خرابا، وصرنا نعبد الدولار حتى نقول له انت ماما وانت بابا، وملياراتنا هربت سويسرا، ونشحت من الخواجات الديابة، ونهري مصر حبا بالأغاني، فتملأنا أغانينا اغترابا، وسيم الهلس تشبعنا عذابا، وتشبعنا جرائدنا اكتئابا. زمان يطحن الناس الغلابة، ويحيا اللص محترما مهابا، فكن لصا إذا أو عش حمارا، وكل مشا إذا أو كل كبابا، ودس على الناس أو تنداس حتى تصير لنعل جزمتهم ترابا. أمير الشعر، عفوا واعتذارا لشعرك فيه أجريت انقلابا، وما نيل المطالب بالطيابة، دي مش دنيا شوقي بيه، دي غابة. قانون هذا العصر الأخضر، الغنى أكبر والفقر أكتر، والشركات المتعددة الجنسيات بتعيد تفنيط الأوطان والقوميات، وتجرجرنا من منخرنا وبنتدحضر، والكرة الأرضية وإحنا بنعمرها بندمرها وبحها تتفكر. فاصحوا يا خلقي يا هو، لازم نعمل لنا منظر. اللي هدمنا واللي هزمنا واللي عدمنا ومأزمنا، بعنا قدمنا اللي ململمنا، وتقدمنا خدنا قدمنا، واستخدمنا اللي توهمنا انه لازمنا فلم يلائمنا، فتكومنا ونمنا ما قمنا لا راس ولا خنصر. فاصحوا يا خلي يا هو، لازم نعمل لنا منظر. بعنا جدودنا وادي جدتنا، سددنا للي استعبدنا،
شيء لا يفيدنا ولا ينجدنا ولا يساعدنا ولا يسعدنا، حودنا عن روحنا، بعدنا فتنكدنا وتأسدنا وتأيدنا بديل سيدنا اللي مهددنا عشان زودنا بقمح وسكر. فاصحوا يا خلق يهود، لازم نعمل لنا منظر. ما اتقصيتش انا فاتقصيت، سبت الاصل وجيت عصيت، فانتصيت كان قسط بسيط، بدفع عمري بالتقسيط. عصر سفيه، القرش عميه، والغش كفيه ومغميه، وانكم فيه حاميه حرميه، تهنا في خوافيه وفي مراميه، عصر المنصر. فاصحوا يا خلق يهو، لازم نعمل لنا منظر.